السلام عليكم، انا عبد الله ياسر. هقدم لكم معلومات طبيه وبعض الامراض اللي ممكن تصيب الانسان. هتكلم النهارده عن مرض مهم جدا او عرض مهم جدا بيصيب 98% من الناس او اكتر، اللي هو الصداع. بالمناسبه يا جماعه، كلمه الصداع اللي هي هيدك بتتكون من نصفين: هيد وايك. الهيد معناها الراس، وايك الم، يعني هيدك يعني الم في الراس. الصداع بينقسم لقسمين، تو كاتيجوريز، اللي هم الصداع اللي هو برايمري هيدكس والسكندري هيدكس. البرايمري هيدكس اللي هي الام الراس الاوليه، والسكندري هيدكس اللي هي الام الراس الثانويه. البرايمري هيدكس بتنقسم لكذا قسم، بس هقول لكم اشهر 3 انواع صداع ممكن تيجي في البرايمري هيدكس. في نوع من الصداع اللي هو اسمه تنشن هيدك او الصداع التوتري، او بيقول عليه برضه الصداع الضغطي، اللي هو ميجور او حاجه اساسيه موجوده في البرايمري هيدكس. الصداع الضغطي ده اللي هو بيصيب 90% من الناس، اللي هو الصداع العام اللي بيجي للناس بصفه عامه، يعني ده اسمه الصداع الضغطي او الصداع التوتري. بيتميز الصداع ده ان هو ممكن يجي في كذا جزء من الجسم، من الراس، يعني مش شرط جزء واحد، ممكن يجي في الراس كلها، ممكن يجي في جزء معين من الراس. الصداع التوتري ده بيتميز من مميزاته ان هو بيستجيب للاسبرين، بيستجيب للاسيتامينوفين، بيستجيب للمسكنات. النوع الثاني من الصداع اللي هو اسمه كلاستر هيديك او الصداع العنقودي. الصداع العنقودي ده بيسموه سويسايدال هيديك، لان هو صداع انتحاري، ان هو بيكون قوي جدا. الصداع ده بيجي من فتره من 15 ل 30 دقيقه مبدئيا، وبعد كده ممكن يطول يقعد من 15 ل 3 ساعات. الصداع ده بيبقى قوي جدا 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 لدرجه ان اللي بيجي له الصداع ده ممكن ينتحر اصلا من قوه الصداع. الصداع ده بينتشر في اجزاء محدده من الراس، لان الصداع العنقودي اللي هو الكلاستر هيدك ده بيصيب الرجال اكثر من النساء. الصداع العنقودي فيه مشكله واحده بس، ان هو مش بيستجيب للمسكنات الطبيعيه اللي بيستجيب ليها الصداع الضغطي او الصداع التوتري، يعني مثلا زي الاسبرين او الايبوبروفين. هو مش بيستجيب للكلام ده، هو بيستجيب للتريبتان او الاكسجين. زي ما قلت ان هو بيشيع عند الرجال اكثر من النساء. ثالث نوع من الصداع اللي هو اسمه الصداع النصفي او الميجرين. صداع منتشر جدا جدا والناس كلها بتشتكي منه. الصداع النصفي ده بيجي طبعا في جزء واحد من الراس، يعني يا اما رايت يا اما ليفت، يعني يا جزء اليمين يا جزء الشمال. الصداع ده بيمتاز ان هو بيجي، يعني نوبات صداع بتبقى قويه جدا وممكن تقعد ل 72 ساعه، يعني 72 اور، ممكن يقعد ل 3 ايام من غير ما يقف لو ما خدتش العلاج المناسب ليه. من مميزات الصداع النصفي ان هو ممكن يتعالج او ممكن يؤثر فيه الاسبرين او المسكنات، ممكن تاثر فيه، بس في مشكله واحده فيه، ان هو سببه مش معروف. لذلك الدكتور جوتسبي مدير مركز الصداع في جامعه كاليفورنيا في سان فرانسيسكو بيقول ان الصداع ده مرتبط باسباب جينيه او اسباب هرمونيه. فلذلك انت لو سمعت الكلام ده اكيد هتتنبأ النوع ده من الصداع بيكون اكتر عند النساء اكتر من الرجال بصفه طبيعيه، بسبب ان الهرمونات تتغير عند النساء اكتر من الرجال. ده حاجه طبيعيه جدا. يعني قال لك بقى الدكتور جوتسبي ده ان الصداع ده بينتشر عند النساء بمعدل 3 مرات عند الرجال. وبالتالي لو انت عندك او لو انت عارفه ان الصداع ده سببه ان انت بتفوتي وجبه من 3 وجبات، فبالتالي ما تفوتهاش، لان هو اصلا سببه جيني او هرموني. وبالتالي انت عرفتي نوع الصداع ده ايه، لان هو صعب جدا انك تعرف نوعه ايه. تمام. وهو زي ما قلت لك في الاول، يعني ممكن ما يستجيبش للمسكنات او ممكن يستجيب للمسكنات. هتكلم عن السكندري هيدكس او مسببات الصداع الثانويه. مسببات الصداع الثانويه دي بتبقى انديكيشن، يعني دلاله من الجسم ان انت عندك مرض معين. يعني الجسم بيديك سيجنال، بيديك اشاره يقول لك ان انت عندك مرض معين. زي ايه مثلا؟ زي في نوع من الصداع اللي هو بيقعد مثلا دقائق، يعني من 3 4 ل 5 دقائق. النوع من الصداع ده لو جالك وراح على طول تعرف ان انت غالبا عندك نزيف في المخ. مثال تاني، زي نوع من الصداع بيجيلك وبالتالي انت مش تقدر تحرك اطرافك سواء رجليك او ايديك، ده دلاله ان دماغك مش قادره تؤدي وظائف معينه، بالتالي عندك جلطه في الدماغ. في الصداع اللي هو مرتبط بالناس اللي عندها ايدز، اللي هو الاكوايرد اميون ديفيشنسي سايندرومز، والناس المرتبطه بالكانسر، اللي عندها كانسر كانسيريوس تيومر في المخ او الكانسر وما الى ذلك. او مثلا زي الصداع اللي هو بيجي لك مره واحده، يعني اول مره تحس بالصداع ده، يعني صداع مختلف عن الصداع اللي كان بيجي لك قبل كده. الصداع ده عاده بيجي للناس اللي هم في العشرينيه الاخيره من العمر. الصداع ده ممكن يكون دلاله ان انت عندك مرض في الدماغ. في نوع تاني من الصداع اللي هو ممكن تبقى صحيت من النوم مثلا وعندك صداع، ولما تيجي تتقلب او تتغير في وضعيه النوم، الصداع ده بينتقل لوضعيه تانية او بينتقل لمكان تاني في الدماغ. قال لك ان الصداع ده بيميز الناس اللي عندها هايبرتنشن، اللي هو ضغطهم عالي جدا، فبالتالي تعرف انت عندك مشكله في الضغط. مش شرط ان هو يصيب الناس الكبيره في السن، ممكن ناس صغيره في السن مثلا. في اخر حاجه اللي هو الصداع اللي هو بيكون مصحوب بالم في الفقرات العنقيه او بيجي بسبب الم في الحنك، ده يمكن يكون دلاله على ان عندك التهاب في الدماغ، خاصه لو كان يصاحبه حمى او ارتفاع في درجات الحراره. اخر حاجه هتكلم عن التريتمنت او العلاج. قال لك علاج الصداع هو سيمتوم مش مرض، فبالتالي انت بتعالج العرض مش بتعالج المرض نفسه. فبالتالي انت عايز تديله علاج
يثبط او يقلل او يهدي العرض ده؟ قال لك عاده هو بيكون الاسبرين، او عاده بيكون اسيتامينوفين، عاده بيكون تريبتان. كل دي ادويه مسكنه. الادويه دي طبعا بتقلل الصداع وبتقلل حدته في الراس، بس في طبعا بعض الصداع زي مثلا الصداع النصفي عاده لا يستجيب مره ثانيه للادويه المسكنه. شكرا.